دائما تسألوني وين أطيب قيمة نجفية بكربلاء. القيمة النجفية بكربلاء هي بشارع التربية، ضروري تجون تاخذون منها. راح نوكلكم قيمه. اذا تريد ترجع المحرم تجي يم تمن وقيمه. سعر هذا الصحن اللي تشوفوه من التمن وقيمة 3.5. لحم العجل صار بالصالة، تقدرون تشوفوه بالبراد. قدامك. القصاب مالتنا. غير ما تقص فيها يا قصاب، غير ما تقص. الشباب قامت تمطر حالوس. صار بس صار. يا حمود بروح امك، بروح امك لا. ولك اذا ما سودنتك. راح نوكلكم قيمه. دهن حر، قيمة نجفية شرط. هنا مضبوطة ومفتحين من الصبح لليل. هاي سعرها 9000، توكلتها 7 نفرات. يعني انت جاي جناز غير كوستر تكفي هاي. هالقيمه بقى واحد بعقوبه. تطلع وياها بشكلاتها. شوف الريحان طرشي مرتب، هذا بالغاز، هذا الاصلي ال fresh. شلون هاي قيمه ويوسف fresh. وصل الشبح. تقول حلاوه دهينه قد ما علوشيه وطيبه. بقى اللحم هاي هيك طريقه الحكاك. تستمر بدون انقطاع، ليش؟ لان الطعم يونس. اذا كنت راجع من الشغل تعبان تعال اخذ او اكل هنا بالمطعم وباقل التكاليف. مطعم تمن وقيمه اللي صايرين بالتربيه وعندهم توصيل همات.